You're watching 180 Degrees with Lara Talk Sleeman. بحلقة اليوم من 180 درجة. بتعرف تدبك؟ مرحبا، أنا لارا طوق سليمان. 180 ثانية بلشنا. بتعرفوا كل طفولتي كنت مفكرة إنه الدبكة رقصة بتخنق، كنت حسها sorry mom بتربط لي ايدي وبتجبرني احس بايقاع مفروض علي، ولو انه هالانسجام بالتعبير الجماعي يمكن رح يخلق لوحة ابداعية. وبال 37 سنة يلي عشتهم في شخصين دبكوا، يمكن ثلاثة، دبكوا على الراس وسرقوا لي عيني، جمدوني أنا قاعدة على كرسي عم تفرج عليهم. يعني شو هالسحر إنك بإيد تجمد 50 دبيك وبإيد تانية تطير ترقص رقصتك، تخلي روحك تعيش مليار إيقاع بالإيقاع، وتخبط إجرك مع 100 إجر بنفس التكة. إنك تلقط إيقاع الأكترية وترقص رقصتك بنفس الوقت. يعني بتتخيل لو فيك تمسك على الراس بالحياة؟ بتتخيل لو فيك تحس بنبض المجتمع، تلقط إيقاع كل شيء حولك بلا ما يلي حولك يجمدوا لك كتافك ويلقطوك بالإيدتين؟ بتتخيل لو فيك ترقص رقصتك بالحياة انت وضابط إيقاع المجتمع بدل ما المجتمع يضبط لك نفسك؟ هيك ترقص رقصتك بين الإيقاع وتخبط إجرك مع 100 إجر بنفس التكة ساندينك. شو بعرفني، بركي الدبكة حلوة بس كنت عم بدبكها غلط أو كنت بالمحل الغلط. بركي صار لازم بالحياة نمسك على الراس. ال 180 ثانية لليوم خلصوا، بس ال 180 درجة هلأ بلشوا. نفس عميق، حبوا الحياة لأنكم قدها. Hey, thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel and hit the bell button to stay notified every time we post a new video. Thanks. You've reached the end of another episode of 180 Degrees with your host Lara Taouk Sleeman.